السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع بوردة جوري زي ما احنا شايفين، نكون منه مفرش سرير أو بطانية بيبي أو مفرش للسفرة، سهل وبسيط، وإن شاء الله يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. فضل الله يسع عمرا. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. شرحت معاكم قبل كده تكوين مربع او الزهرة متعددة الطبقات، لكن مش الوردة الجوري اللي هي بتكون مقفلة على نفسها زي ما احنا شايفين، بتكون في منتهى الجمال والروعة. وفي فيديو تاني ان شاء الله هشرح معاكم طريقة تكوين الوردة بس بشكل مربع مختلف مع ادخال اكتر من لون في نفس الوردة اللي احنا بنشغلها. هنشتغل مع بعض بخيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين مع ابرة رقم 3.5 ملم. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي اكون دائرة سحرية أو مجموعة سلاسل زي ما انت حابة تشتغل، بس أفضل دايما دائرة سحرية لأن بتخلي سنتر أو مركز الدائرة ضيق ومش فيه أي فراغات. بسيب مسافة من الخيط وعلى 2 من الأصابع ابتدي ألف الخيط بالشكل دوت وارجع للخلف واجي تاني للأمام، أجيب الخيط عكس بعضه وارجع تاني للخلف. هلف ايدي الناحية التانية، بتكون عندي هنا حلقتين، بنزل تحت الحلقة الأولى أسحب الحلقة التانية من تحتها، هلف ايدي وواحدة واحدة خرج الخيط من على ايديا واتأكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية. طرف خيط البداية بحافظ عليه عشان يقفل الدائرة السحرية، اما طرف الخيط المتصل بالشلة ببتدي ارفعه على ايدي عشان ابتدي اشتغل. علشان ابتدي اشتغل هنا لازم اقفل الدائرة السحرية. بيكون عندي على الابرة حلقة، بسم الله الرحمن الرحيم، بلف خيط واخرج منها. داخل الدائرة السحرية هبتدي اكون 16 غرزة عمود بلفة. هنشوف السلسلة دي بتكون معايا عامل مشترك ما بين ان هي بتقفل الدائرة السحرية وبتكون جزء من ارتفاع الغرزة الاولى. يعني انا ارتفاعي للغرزة الاولى بيكون عمود بلفة 3 سلاسل، ارتفعت هعتبر ان احنا ارتفعنا منهم سلسلة، يبقى هكمل عليها كمان 2، 1 2. داخل الفراغ انا كده بعتبر نفسي اشتغلت اول عمود بلفة. طيب دائرة سحرية واسعة، شد خيط البداية ضيقيها شوية، هبتدي اشتغل كمان 15 غرزة عمود بلفة. زي بشتغل العمود بلفة بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط لفة واحدة اصبح معايا حلقتين، بدخل داخل الدائرة اسحب الخيط واخرج. معانا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من 2، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منه. يبقى كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. اول سطر عندي بيكون 16 غرزة عمود بلفة، بشد خيط البداية بقفل مركز او سنتر الدائرة زي ما احنا شايفين اتقفل خالص عندي. هبتدي في ثالث سلسلة ارتفاع 1 2 3، بدخل اقفل فيها بغرزة منزلقة واخلي معايا كمان خيط البداية ابتدي اخفيه معايا وانا بشتغل، اسحب الخيط من تحته من تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة. السطر اللي جاي ببتدي اكون المكان اللي هشتغل فيه اوراق الزهرة بتاعتي. هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو وبعد كده بدخل في نفس الفراغ اشتغل غرزة حشو. ازاي بشتغلها؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل فراغي هو اسحب الخيط واخرج. معانا على الابرة حلقتين، بلف الخيط واخرج منها. هاخد 3 سلسلة مسافة 1 2 3، هسيب فراغ واروح للفراغ اللي بعده واشتغل غرزة حشو 1 2 3، نسيب غرزة ونروح نشتغل في اللي بعدها غرزة حشو، وبكرر دوت على مسافة الراوند او السطر بتاعي كله 3 سلسلة حشو 3 سلسلة حشو لغاية ما اوصل للنهاية. والثلاثة سلسلة اللي باخدهم من فوق بسيب تحتهم فراغ من تحت. في النهاية بتكون عندي 8 فراغات فيهم 3 سلسلة. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين معايا 1 2 3 4 5 6 7 وده رقم 8. بعد ما خدت 3 سلاسل بسيب فراغ اللي هو الاخير واروح تاني لاول غرزة حشو اشتغلتها واخلي معايا خيط البداية طالما لسه موجود واقفل بغرزة منزلقة. هبتدي اشتغل في السلاسل يا بنات. هروح بقى للسلسلة ال3 سلاسل الاولى دول بغرزة منزلقة وارتفع سلسلة وداخل نفس الفراغ هشغل غرزة حشو. فراغ هشتغل فيه غرزة حشو، الفراغ التاني هشتغل فيه 7 عمود حشو 7 عمود حشو 7 عمود حشو 7 عمود وهكذا.
بعد ما بشتغل الحشو ما باخدش اي سلاسل مسافة، بروح اشتغل على طول، الف الخيط على الابرة وادخل اشتغل 7 عمود بلفة في ال3 سلاسل اللي جايين. 1 2 3 4 5 6 7. الفراغ ده اشتغلت 7 عمود، بروح للفراغ اللي بعده، انزل تحت ال3 سلاسل واشغل حشو، ارجع 7 عمود حشو، 7 عمود حشو، 7 عمود حشو، وهكذا. هكمل لغايه ما اوصل لنهايه السطر وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلاص اشتغلنا 7 عمود حشو، 7 عمود حشو، 7 عمود حشو، 7 عمود. هنا احنا شغالين حشو في بدايه السطر، فبروح اقفل فيها بغرزه منزلقه بالشكل ده. تبصوا تلاقوا ان الوردة بتاعتي هتبتدي تقفل على بعضها زي ما احنا شايفين. طيب عايزة اكون طبقة تانية، وبنفس الطريقة بنكون 3 او 4 او اكثر من طبقة بنفس الطريقة اللي احنا هنشتغلها. هرتفع سلسلة واحدة بس وفي نفس المكان اللي انا فيه. من الخلف يا بنات شايفين مكان غرزة الحشو دي، هاجي من الخلف هنا، بدخل في الفراغ اللي قبلها واخرج من الفراغ اللي بعدها، وبخليها هي تحت الابرة بالشكل ده. هسحب الخيط وهخرج معايا كده على الابرة حلقتين، هلف خيط واخرج منهم. يبقى انا كده اشتغلت من ظهر الشغل تمام. هرتفع 1 2 3 4. تحت كنت برتفع 3 سلاسل، هنا هرتفع 4. هرجع تاني من الخلف او زي ما احنا واقفين في الامام كده. شايفين مكان غرزة الحشو اللي احنا كنا بنشتغله تحت اهو، بدخل في الفراغ اللي قبله بس من ظهر الشغل اهو، بدخل في الفراغ اللي قبله، انزل الغرزة نفسها تحت واخرج من الفراغ اللي بعدها. من ظهر الشغل ابتدي اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم هما الاتنين. 4 سلسلة، 1 2 3 4. كل سطر بتزوديه او كل طبقة من طبقات الوردة بتزوديها، بتزودي 2 عمود بلفة من قدام وسلسلة واحدة من ورا. يعني احنا كنا تحت السلاسل 3، هنا بقوا 4 تمام. هبتدي من الخلف، انا هنا اشتغلت زي ما احنا شايفين كده، بصوا بدخل كده كده هسحب الخيط بتاعي. لكن لو هجيب الشغل بتاعي من الخلف كده على طول، بدخل في الفراغ اللي قبلها، ارفعها على الابرة، اخرج من الفراغ اللي بعدها، هسحب الخيط وهخرج معايا حلقتين على الابرة، 1 2، بلف الخيط واخرج منهم، وهكذا. 4 سلسلة حشو، خلفية على الحشو اللي تحت لغاية ما بخلص كل الحشو اللي معايا. بيكون معايا تاني 8 فراغ موجودين عندي، 1 2 3 4، 1 2 3 4. عدي عدد السلاسل بتاعك، 1 2 3 4 5 6 7. رقم 8، 1 2 3 4. وهنبص نلاقي نفسينا احنا كده كده شغالين هنا اهو. واروح لاول غرزة حشو اشتغلتها وبقفل بغرزة منزلقة، لان كده كده ريدي احنا كنا شغالين. طيب عايزة ابتدي اشتغل فين يا بنات؟ عايزة ابتدي اشتغل في المكان ده، الاعمدة بتاعتي. يبقى الفراغ اللي جاي بمشي بمنزلقة لغاية السلاسل، ارتفع سلسلة واشتغل في الفراغ ده حشو، اللي هو بيكون الفراغ اللي ورا الورقة بتاعت الوردة دي. ليه؟ لاني عايزة اكون طبقة الوردة التانية عكس اللي تحت. يعني انا عندي هنا 7 عمود، لا عايزة اشتغل في المنتصف ما بين الورقة دي والورقة دي، 7 عمود هنا في المنتصف ده تمام يا بنات. هبتدي الف الخيط بس مش هشتغل 7 عمود بقى، اشتغل في الفراغ ده 9 عمود. زي ما قلت لكم كل طبقة بنكونها بنزود 2 عمود بلفة على الاعمدة من امام، وبالنسبة للسلاسل اللي في الخلف بزود سلسلة واحدة بس. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. الفراغ اللي بعده بشتغل فيه غرزة حشو، وهكذا بقى 9 حشو 9 حشو 9 حشو زي ما احنا شايفين. بصوا اهو الورقة دي والورقة دي بقوا ما بين الورقة الجديدة اللي احنا اشتغلناها. كان بنفس الطريقة 9 عمود حشو في السلاسل اللي بعدها، وهكذا لغاية نهاية السطر. في نهاية السطر بتاعنا بعد ما اشتغلنا 9 عمود حشو 9 عمود حشو، بعد اخر 9 عمود بروح لاول حشو اشتغلتها وبقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. بصوا لما بنيجي بقى الوردة بتاعتنا بالشكل ده بتكون مقفلة بشكل جميل جدا ومميز. طيب السطر اللي جاي انا هسيب الطبقة دي مقفولة زي ما هي، وهبتدي اشتغل على السطر اللي كان عندي تحت.
السطر اللي جاي برتفع سلسلة بردك، مجرد بس ان تسمح لي ان انا ابتدي اشتغل. هنزل من تحت واشتغل غرزة حشو على مكان الحشو اللي اشتغلناها. المرة دي كام سلسلة يا بنات؟ تحت كنا بنشتغل 4، يبقى هنا 5، 1 2 3 4 5، وارجع على الحشو اللي بعدها حشو من الخلف، وهكذا 5 حشو 5 حشو 5 حشو. بدخل في الفراغات اهي، السلاسل الحشو عندي اهي يا بنات، يعني اهي اهي اهي، وهكذا. هبتدي اشتغل من الخلف بالشكل ده. تمام يا بنات؟ هشتغل 5 سلسلة حشو 5 سلسلة حشو، وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني كده بعد ما خلصت خلاص ال8 طبقات او ال8 فراغات. في اول غرزة حشو اشتغلتها هبتدي اقفل بغرزة منزلقة. السطر رقم 3 او الطبقة رقم 3 عندي هنا بتكون مش طبقة من طبقات الوردة ايه الجوري بتاعنا المقفولة. لو حابين نكمل بنفس الطريقة كمان طبقة، لان لو مش عايزينها طبقتين، انا عندي هنا دول طبقتين، وبعد كده الطبقة الثالثة بتكون هي بداية المفرش عندي. لكن انتوا لو حابين طبقة ثالثة بتبتدي بعد كده تشتغلي هنا حشو، وبعد كده بتشتغلي هنا 11 غرزة عمود، وهكذا حشو 11 عمود حشو 11 عمود لغاية ما توصلي للنهاية، وترجعي تكوني طبقة تانية في السطر اللي جاي بنفس طريقة الطبقات اللي احنا بنكونها، سلاسل من الخلف ومن الامام اعمدة. وبعد كده بتشتغلي ايه الطبقة الاخيرة من الوردة بتاعتك. احنا هنا عندي انا بشتغل طبقتين مقفولين، وببتدي اشتغل ايه الطبقة الاخيرة على كل الفراغات ال8. هبتدي من نفس المكان اللي انا فيه، هروح بس بمنزلقة لغاية الغرزة اللي انا السلاسل اللي هنا عندي تحت، وهرتفع سلسلة. هبتدي اشتغل حشو نصف عمود 6 عمود بلفة، 1 2 3 4 5 6، ولو عايزين تخلوهم 5 بس، بحيث ان احنا هنشتغل في العمود اللي بيكون في المنتصف هنا. انا هنا مش محددة عدد يا بنات، اشتغلت في المنتصف وخلاص. لكن انتوا لو عايزين تمشوا بعدد هتشتغلوا الاعمدة 5، بحيث ان انتي في العمود رقم 3 هو اللي بتبتدي تشتغلي فيه الشكل بتاعك. بعد كده نصف عمود وحشو تاني كمان مرة. هرجع اكرر دوت في كل 5 سلسلة موجودين عندي. حشو نصف عمود 6 عمود بلفة او 5 عمود بلفة زي ما اتفقنا، 1 2 3 4 5 6 نصف عمود وحشو. بكرر دوت لغاية ما اخلص ال8 فراغات عندي. اشتغلنا 2، بقيلي 6 هكملهم وارجع لكم. رجعت لكم تاني، زي ما احنا شايفين كده خلاص اتكونت طبقات الوردة بتاعتي، 2 مقفولة بشكل الوردة الجوري، والطبقة الثالثة بتكون مفرودة زي ما احنا شايفين عشان نبتدي نشتغل عليها بقية المربع بتاعنا. الوردة ممكن مش بس تستخدميها كمربع يعني وتعمليها مفرش، ممكن نزين بيها الملابس المفروشات زي ما احنا حابين. هبتدي في اول غرزة اشتغلتها هنا يا بنات، بروح هقفل بغرزة منزلقة. في المرحلة دي ببتدي اسحب 10 سنتي من الخيط، وبعد كده ببتدي اقص الخيط وابتدي انضفه بإبرة التنظيف. طيب نبتدي بقى نكون شكل المربع بتاعنا. ادي اللون الاخضر، انتوا طبعا بتستخدموا الاخضر الاغمق من كده. هقفل عقدة بداية وهلف الخيط على الابرة بالشكل دوت. زي ما قلت لكم احنا بنيجي هنا في منتصف الشغل ايا كان العدد، ادخل اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، جيب بس خيط البداية ده معايا هنا، بقوا 2، هلف الخيط واخرج منه. كده بكون اشتغلت عمود بلفة زي ما احنا شايفين على الطائر. في نفس الفراغ هشتغل كمان 2 عمود بلفة، 1 2. كده بكون خلاص ثبت الخيط ده، ببتدي بعد كده اقصه. بعد ما اشتغلت في الفراغ الاول 3 عمود بلفة هاخد 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. الفراغ رقم 2 او المجموعة رقم 2 هبتدي اشتغل فوقيها كلاستر مكونة من 3 عمود 5 سلسلة كلاستر في نفس الفراغ. بلف الخيط على الابرة وباجي في المنتصف هنا اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من 2 واخلي الحلقة الاخيرة.
كمان مرة الف الخيط ادخل، اسحب الخيط واخرج، الف واخرج من حلقتين واخلي حلقة، الف الخيط تالت مرة ادخل، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة. معايا الابرة 4 حلقات، هلف الخيط واخرج من 3، يتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منهم، كده بكون قفلت غرزة الكلاستر. 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وكمان مرة غرزة كلاستر في نفس الفراغ. خمسة سلسلة، وفي المجموعة او الطبقة اللي بعدها في المنتصف 3 عمود بلف، 1 في نفس الفراغ، 2 3، وبكرر 5 سلسلة زاوية فيها كلاستر، 5 سلسلة كلاستر، 5 سلسلة 3 عمود، وهكذا حتى نصل لنهاية المربع. رجعت لكم تاني وكده خلاص بكون كونت المربع، وابتديت المربع بتاعي باللون الاخضر. في المرحله اللي جايه ببتدي اضيف اللون الابيض، وبيكون اخر لون عندي، وابتدي اشتغل بطريقه مربع الاعمده. هروح لاول غرزه اشتغلتها اقفل فيها بغرزه منزلقه. في المرحله اللي جايه هبتدي اشتغل اعمده، هبتدي اضيف بقى اللون الابيض، اسحب الحلقه الجديده من عندي على الحلقه اللي على الابره، وابتدي اشتغل 3 سلسله، 1 2 3، واعتبرها اول عمود فوق اول عمود. اروح لتاني عمود، ابتدي اشتغل بقى تحت حرف الفي عادي زي ما بشتغل اي غرزة عمود بلفة فوق اي غرزة عمود بلفة موجودة عندي. كل الخيوط اللي هي عندي طبعا في الخلف ابتدي اشتغل عليه عمود فوق كل فراغ يقابلني. هنا هيقابلني 5 سلسلة، هبتدي اشتغل عليهم 5 عمود، غرزة الكلاستر نفسها بشتغل عليها عمود بالشكل دوت. او لو مش حابة تشتغل على الكلاستر نفسها هنشتغل عمود كمان في الفراغ اللي قبله، يعني 6 عمود على 5 سلسلة. تمام يا بنات. هبتدي بقى داخل الزاوية اكون 4 عمود 3 سلسلة 4 عمود بلف، 1 2 3 4، 1 2 3 سلسلة، وتاني في نفس الفراغ 4 عمود، 1 2 3 4. غرزة الكلاستر زي ما احنا شايفينها هشتغل عليها، بس مش هشتغل فوقيها هي مباشرة، هروح بقى للسلاسل واشتغل 6 عمود، 5 عمود على 5 سلسلة، والعمود بتاع الكلاستر بشتغله معاهم يبقى 6 كده. 1 2 3 4 5 6. بظبط طبعا شغلي فوق ال3 عمود بشتغل 3 عمود زيهم، يعني كل فراغ بيقابلني بشتغل فوقيه عمود بلفة 1، ما عدا الزوايا هي بس اللي بشتغل فيها 4 عمود 3 سلسلة 4 عمود زي ما احنا شايفين. نبتدي بقى نكون شكل المربع داير داير. بشتغل هنا 6 عمود، وبعد كده هنا 4 عمود 3 سلسلة 4 عمود، 6 عمود 3 عمود، 3 عمود بيكونوا فوق ال3 عمود، 6 عمود فوق الزاوية بكون 4 عمود 3 سلسلة 4 عمود، وبكرر لغاية ما بوصل لنهاية المربع. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده خلاص اتكون معايا المربع اللي هو بيكون مربع الاعمده، اللي هو المربع المصمت اللي احنا عارفينه وشرحناه مع بعض في اكتر من موديل. ابتدي في ثالث سلسله ارتفاع واروح بقفل بغرزه منزلقه، والسطر اللي جاي والسطر اللي بعده بيتكون طبعا عندي المربع من 3 سطور باللون الابيض بنفس الطريقه، اني هشتغل فوق كل عمود عمود ما عدا 3 سلاسل اشتغل فيها 2 عمود 3 سلسله 2 عمود بلفه في نفس الفراغ، او 3 او 4 عمود 3 سلسلة 4 عمود، يعني زي ما احنا حابين العدد في المنتصف. 1 2 3 سلسلة، وكل عمود يقابلني بشتغل فوقيه عمود بلفة 1 لغاية ما بوصل لسلاسل الزاوية ال3، وابتدي اشتغل فوقيها زاوية جديدة مكونة من 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود.
او 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، او 4 عمود 3 سلسلة 4 عمود. بس طبعا العدد اللي انا شغالاه دوت هو العدد المناسب للمربع، بحيث ان هو ما يكشكش معاكي كده ويكون زيادة. كده عمود فوق كل عمود خلاص يقابلني بشكل طبيعي. والسطر اللي جاي بردك بنفس الطريقة، بقفل في 3 سلسلة ارتفاع، وبعد كده ارتفع 3 سلاسل وعمود فوق كل عمود يقابلني، بما فيهم الأعمدة اللي احنا كنا بنشتغلهم تحت في الزاوية، بشتغل عليهم أعمدة. فوق 3 سلاسل بشتغل 2 عمود، 1 2 1 2 3، وتاني مرة في نفس الفراغ 1 2 بالشكل ده. ارجع فوق كل عمود يقابلني عمود بلفة 1 لغاية ما بوصل للزاوية اللي بعدها، وبعد كده ببتدي اقفل بقى السطر بتاعي زي ما احنا شايفين. بصوا هتبصوا تلاقوا ان المربع معايا مرتاح ومش زيادة ومش مكشكش او مورور معاكي ولا اي حاجة خالص. بكمل بقى السطر ده بنفس الطريقة، عمود فوق كل عمود. فوق الثلاث سلاسل بشتغل 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود، وهكذا حتى نصل الى نهاية المربع. هبتدي اقفل في 3 سلسلة ارتفاع وارتفع 3 سلاسل واشتغل عمود على عمود، وفي المكان اللي فيه الزاوية بشتغل 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود، وهكذا. طيب طريقة التشبيك بتاعتنا بتكون باستخدام غرزة المنزلقة. المفروض طبعا ان بشتغل 3 سطور بنفس العدد اللي انا شغلاهم في المربع التاني، لكن هوريكم طريقة التشبيك بطريقة ايه سهلة وبسيطة. لما باجي اشبك بغرزة المنزلقة بجيب، احنا طبعا ده مش قد دوت لان لسه فاضل لي السطر دوت والسطر كمان اللي بعده، لكن هوريكم طريقة التشبيك. طريقة التشبيك ان بجيب المربعات بتاعتي كلها زي ما احنا شايفين على ظهرها، يعني انا عندي ظهر اهو والظهر الناحية التانية اهو يا بنات زي ما احنا شايفين. وهبتدي اجيب الخيط طبعا اللي بشبك فيه بيكون بس بردك بنفس اللون الابيض علشان يكون شكل الشغل بتاعي ايه واحد. لكن انا بقى عشان بس بوريكم، عايزة اوريكم الشكل. ببتدي وليكن ان الزوايا قد بعضها، ببتدي عند الزاوية ادخل من تحت الزوايا الاتنين واسحب عقدة بداية، اسحب الحلقة دي من تحتهم واقفل بسلسلة زي ما احنا شايفين. هبتدي بقى الاقي عدد الغرز بيكون كل غرزة قصادها غرزة زيها، لازم يكون مربعين قد بعض زي ما احنا شايفين. بيكون كل غرزة فيها حلقة أمامية وحلقة خلفية، فرونت لوب والباك لوب، وبردك عفوا في الخلف في حلقة أمامية وحلقة خلفية. لما باجي أشبك يا بنات بدخل في المربع اللي قصادي ده هنا، أو شوف أول غرزة عندي فين أهي، بدخل الحلقة الأمامية، باخد الحلقة الأمامية من هنا الفرونت لوب مع الحلقة الخلفية في المربع اللي وراء الباك لوب، أسحب الخيط وأخرج من تحت الحلقتين ومن تحت الحلقة الموجودة عندي على الإبرة. تاني برجع ادخل حلقة امامية وحلقة خلفية، هسحب الخيط واخرج من تحت الحلقات كلها، حلقة امامية مع حلقة خلفية، واسحب الحلقة بتاعتي من تحت الحلقات كلها بمنزلقة، وهكذا لغاية ما بخلص بقى الخط بتاعي كله بنفس الطريقة. لما باجي اعدل شغلي يا بنات بصوا بيكون كل اللي باقي عندي ايه، حتى هو كمان احنا شابكين بلون مختلف لكن مش واضح معانا. كل اللي بيكون باقي عندي هنا اهو الخط اللي انا سايباه من تحت الحلقة الامامية والحلقة الخلفية من المربع التاني، وبيكون طبعا ايه الخياطة بتاعتي مش باينة ومش بارزة وجميلة وحلوة زي ما احنا شايفين. دي كانت فكرة الفيديو بتاعنا النهاردة. بكمل انا بقى مع نفسي كمان سطرين، يعني 1 2 3، هنا بشتغل 1 2 3 بردك، وببتدي اشبك كل المربعات في بعضها. اتمنى ان فكرة الفيديو بتاعنا النهاردة يكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان ينول اعجابكم. ما تنسوش فضل الله ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس ويوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.